المهم. ايه مرحبا، وانا عندي الكلمه. ها هذا انت تاني اشنو بغيتي؟ واحد المرة جات عندك للدار القديمة وتندق ما جاوبني حتى حد، وانا نجيبها لك لهنا نعس. سيدي شكرا. بسم الله. شكرا، الله يرضى عليك. قلت لك السي كبور. الولد عندي حتى هو تبارك الله راه كذاب، ونبغيه يتزوج بنتك لاله سعاد. اشنو؟ Facteur المرا راه خبطناها، كان شي ما نقديو. بغيتك غير تصرف لي واحد 100 درهم. الا بغيتي تصرف سير للبنكه يا موج، الله يرضي على ولدي، وريني عرض كتافك. سمع سيدي نقول لك. نعم سيدي الحاج. انا غادي نقولها ليها، وإلا قبلات انا الله يكمل بخير، ما عندي ما نقول. ما قلتي عيب الحاج. إيوا. ما قلتي عيب. نعم. دريس تشجع وضل قاصح مع الوالدة. سمعي الوالدة، انا اللي خصك تفهمي بانه انا انا مالك انت؟ انا في الحقيقة بغيت نمشي للحمام، نمشي نكمل عظيماتي. ما دير ما احسن منها، انما سمع راه داك الزواج راه ما بقى منه والو. بصح؟ هي مات الله يرحمها. ما مات شيء، ولكن عندها علاقة مع واحد اخر وما عندها بالزواج. ما كاين باس، بحال الاخرين. انما اللي بغيت نعرف، كون بغى الله كون راه دابا دبرتي على مرار راسك بلا بيا انا. وراه ما خلاتنيش نقلب على هاد بنت الناس. شوف فيا حقق دارا عندك شي حاجة. اشنو سميتها؟ سعاد. سعاد؟ ما كتخرج ما كتدرج وباها كزال. اييه، ولكن واخا هادشي كله خصني نشوفها وندير لها l'enquête. بلا ما تشوفيها، راه بنت الناس، بلاش من هاد l'enquête كاع. واخا، ولكن لابد ما نشوف. صباح الخير المعلم. صباح الخير يا لاله. قول لي شحال الجلبانه؟ الجلبانه لاله ب 14 درهم. والقريعه؟ القريعه ب 8 دراهم. وماشي غالية. ايوا الله يهديك، راه السوق اللي جايب هادشي، ما عندنا ما نقولوا. ايوا عبر واحد الكيلو. هو الاولى لاله، ما عندي ما نقول. بسم الله. اجي الله يخليك اجي. نعم لاله. بغيت نسولك. نعم لاله. قول لي واش هاد الجزار قديم هنايا؟ قديم والله يعمرها دار. با بعدا قبل منه كان في هاد المحل، وقبل ما يموت الله يرحمه تزوجوا بواحد المراة من خيار الناس، وولدات معاه واحد البنت غزاله، وملي مات ليه المراة بقى عايش غير هو وبنته في واحد الرياض. ما شفت ما نقول لك. قولي لي يا لاله بعدا علاش كتسولي؟ حيت هاد الكسار بغا يجوج بنته لولدي. ايوا قلت نشوف شي وجه الخير بحالك اللي يعاود ليا عليه. راه الزواج هذا خص الانسان يعرف فين بغا يحط رجليه. وهو كيبان منحوس وواعر، بالحق كاع الناس اللي تعاملوا معاه كيقولوا الله يعمرها دار. قول لي هاد الحانوت ديالو ولا كاريها؟ لا ديالو، والدار دارو وما خاصو حتى خير، وحتى البنية عنده كيعاودوا عليها ما عندي ما نقول، شابها لامها الله يرحمها. ايوا شوف عندك تقول لي انا سولت عليه وما تسني غير نعرض عليك العرس انت الاول. يلا ايوا عبر واحد الكيلو ديال البنان زيدوا على ديك القريعه. ما عندي ما نقول. بسم الله. ودير شي بنان مزيان. الله يهديك الشريفة، على حنا بغينا نبيعوا ما احسن منك. سعاد، مصطفى، او مصطفى، واش انت زعما هاد مصطفى مازال ما لقيتيه؟ وفي الحقيقة مازال ما لقيتوش. مصطفى، واش يكون ذلك هاد بنادم؟ والو، اتوحشتو وجيت نشوفو. ومالك تتغوت؟ راني كنسمع مزيان. صباح الخير. صباح الخير. هاد المصطفى علاش كتقلب كنعرفو، وكيف توحشتيه حتى هو توحشك وبغى يشوفك. ايوا الا شتيه قولي الا جا شي حد بغى يخطبو يقول ليه لا. وعلاش يقول لا؟ حيت تدريس في الطريق وامو في راسها وبغيتو يعطيني العهد. غير تهنى، المصطفى لا عطى العهد عمرو ما يخون. الا فهمت شي حاجة الله يعطيني العمى. ولاش بغيتي تفهم؟ ما في الهم غير اللي تيفهم، ولا فهمتي غادي يضرك راسك. مصطفى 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 مصطفى. ادريس ادريس. Bonjour. Bonjour monsieur. ادريس. شكرا. صحيح. صاحبي من الصباح وانا كنقلب عليك. ياك لاباس تسالني شي حاجة؟ ما كنتسالك والو. شوف بغيتك واحد الموضوع مهم بزاف، انا مزوق فيك ادريس. شوف لطفي انا ما مساليش دابا، انا خدام حتى ل4 مساليش شحال تخدم. هذا الموضوع ديال حياتي، واش تخلى على خوك؟ ياك لاباس. ادريس باغي نتزوج اخويا.